لو ظبطت السي في بتاعك وخلاص جالك اول انترفيو، تعال اقول لك ازاي تستعد لده علشان خاطر تقدر توصل لسلم الطيارة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ فيديو النهارده هيكون دسم شوية. ليه؟ لان انا ناوي اتكلم عن اكتر من حاجة. اول حاجة ناوي النهارده ان شاء الله اتكلم عنها ايه الفرق بين الانترفيوز اللي بنعملها مثلا عندنا في مصر وفي الوطن العربي والانترفيوز اللي بتتعمل في اوروبا. تاني حاجة ازاي تستعد لكل مرحلة من غير توتر. وزي ما وعدتكم الفيديو اللي فات هديك 10 شركات في هولندا، من اكبر الشركات اللي بتعمل ريالوكيشن وفيزا سبونسرشيب، علشان خاطر لو انت بتدور تتابعهم وبتشوف هم بينزلوا حاجات مناسبه ليك ولا لا. هات يا عم بقى كوبايه الشاي بتاعتك وتعالى، لو انت بتتفرج بعد الفطار طبعا يعني. ناس كتير كانت سالتني وبعتت لي على اللينكد ان بتقول لي دلوقتي انا مظبط اللينكد ان بتاعي، مظبط السي في، وساعات بيجي لي انترفيوز بس ما بعديش. المشكله ممكن تكون فين؟ وهنا بقى دي حاجه ناس كتير بتقع فيها والمفروض تتحل. بص يا سيدي، التكنيكال انترفيو ده ناس كتير جدا بتقدم وبعد كده يجي لها الانترفيو وتلاقي فيه مشكلة، مش عارفة تتصرف ازاي تقدر تعمل ده، او ممكن تدخل وتترفض وبعد كده تقول كانت المشكله فين. اكبر غلطه ناس كتير بتعملها لما تدخل اي انترفيو في اوروبا انها بتتعامل بالمايند سيت بتاعه الوطن العربي او بتاعه مصر، اللي هو انا لازم اسمع اللي انا حافظه. لو مثلا واحد جه قال لي ايه هو الاو او بي، فانا هقول له 1 2 3 4. اكشلي ده ما بيحصلش هنا في اوروبا. ليه؟ لان اللي بيحصل هو مش عايز يسمع منك انت حافظ ايه، هو عايز يشوفك ازاي بتفكر تحل. انت المفروض انجينير، الانجينير ده وظيفته ان هو يفكر في حل ويطلعه، مش ان هو يبقى حافظ كلام. لو على قد الحفظ ناس كتير موجوده بتحفظ يعني، بس انت وظيفتك انك تبقى فاهم وتفكر وتطلع سوليوشن. ده الانجينير. يعني مثلا ممكن في الاول تتسال إيه الانهيرتنس عباره عن ايه، الاو او بي زي ما قلنا، الفرق بين مش عارف السيكوال والنو سيكوال، حاجات عاديه. بس في لحظه في الانترفيو هتلاقيه بيقول لك والله انا معايا كيس بتقول 1 2 3، قول لي ازاي احل ده. وهنا هو عايز يسمع منك وعايزك تفكر بصوت عالي قدامه وتقول والله انا هفكر اعمل 1 2 3. طيب انا دلوقتي المشكله دي عايزه واحد كذا، طب ازاي احلها؟ وتبدا تعلي صوتك وانت بتفكر قدامه، لان هو عايز يشوف طريقه تفكيرك، مش هدفه ان هو يشوفك حافظ حلول. هو هنا عايز يشوفك انت اصلا بتفكر ازاي. عشان كده بقول لك فكر قدامه بصوت عالي، قول له والله دلوقتي انا بفكر في 1 2 3، انا لو عملت كذا ممكن الاقي لي كذا، فده الكيس بتاعته هتبقى كذا. فتلاقي نفسك وانت قاعد انت عارف تتكلم، انت بتفكر وبتطلع اللي جواك عادي كأنك قاعد بتفكر مع نفسك. وهو ده اللي هو عايز يسمعه. ليه بقى؟ لان القصة الاساسية عندهم في حتة البروبلم سولفينج. دلوقتي انا جالي مشكلة فجأة من لا شيء، ازاي انا هتعامل معاها؟ وهو ده اللي هو بيحاول يفهمه عنك، يشوف انت فعلا لو جات لك مشكلة فجأة انت ما تعرفش إيه هي ايه ولا ازاي ولا منين، هتتصرف ازاي. ده اللي هو بيدور عليه. على سبيل المثال طلعت قدامك بج وما تعرفش جت منين وحاجه ايرجنت، هتتصرف ازاي؟ ما هو عايز يعرف ده. فهمت قصدي؟ يعني باختصار هم مش عايزين مهندس حافظ، هم عايزين مهندس فاهم. تعال نتنقل على نقطة تانية، اللي هو رد فعلك من اجابتك هيبين لهم ازاي انت مناسب للوظيفة دي ولا لا. هديك مثال. دلوقتي انا لو قاعد بعمل لك انترفيو وجيت سألتك دلوقتي قلت لك والله انا عندي المشكلة دي فيها كذا كذا كذا، او قول لي الفرق بين كذا وبين كذا، انت المفروض هنا مش عارف تعمل ايه. رد فعلك هنا بيبين هل انت فعلا هم من شخص بيدوروا عليه ولا لا. ما تتكسفش انك تقول مش عارف، ما تتوترش، ما تتلخبطش، لانك اول ما بتبدا تتوتر واول ما بتبدا تتلخبط هو بقى بيبدا يفكر كده في مشكله مع الراجل ده. ليه؟ لانه بيتوتر لما بيتحط تحت ضغط شويه، هو ده مش عايزه. يعني على سبيل المثال لما يجي لك سؤال زي ده وانت مش عارف اجابته، خليني اقول لك تقول ايه. ممكن تقول والله انا مش متاكد 100% من الاجابه دي لان انا مش عندي المعلومه، بس انا ممكن افكر في حل يعمل 1 2 3. او حاجه انا مش عارفها خالص ومش عارف، مش جاي في دماغي اي حاجه، اقول انا مش عارف عادي، ما تتكسفش. بس عارف طشاش كده مش مجمع قوي، لا ابدا ايه، قول له والله انا مش متاكد بس احنا ممكن تكون كذا. طب هو قال لك مشكله وانت مش عارف تحلها، قول له والله برضه انا مش متاكد من الحل بس انا هفكر، اول حاجه هفكر فيها مثلا ان انا اعمل كذا. دي بج، انا اول حاجه هفكر فيها ان انا هفتح اللوجز وابدا اتراك واعمل كذا. انا مش عارف المشكله ممكن تبقى ايه بس انا هبدا ادور على المشكله عشان احلها. الروت كوز، انا لازم اوصل للروت كوز بتاع المشكله عشان احلها. ده اللي هو عاوز يسمعه منك. والجمله دي لو اتقالت صح بتبين حاجات كتير. اولها ان انت شخص اونست، ان انت شخص امين، ان انت شخص فعلا لما مش هتضحك عليهم لما تقع في مشكله، مش تكذب. تاني حاجه ان انت ما بتفتيش، ان انت فعلا بتشتغل بمنهجيه، انت عقلك شغال، مش عقلك مش موجود، او انت عندك ستيبس لازم تعملها، لو الستيبس دي راحت خلاص انا ما اعرفش. هو مش عايز ده. تعالى قارن بين تقول مثلا اجابه غلط
او تقول والله انا لا انا مش عارف بس ممكن اعمل كذا. تعالى تقول انك مش عارف خالص وتقول لهم عدوا السؤال ده، وبين انك تقول لا والله ده انا ممكن افكر في حل بيعمل واحد اتنين تلاتة. لو قارنت ما بين الاتنين هتحس انك انت فعلا لو انت حط نفسك مكانه تلاقي نفسك انت بتقول اه لا الشخص التاني احسن، لان الشخص التاني مش عارف بس هيدور، وده اللي هو عايزه. كده انت انجينير. تعال نقول ايه الستبس اللي انت ممكن تقابلها في معظم الشركات وازاي تستعد لكل مرحله. اول حاجه انت هيجي لك مكالمه من الاتش ار بتتكلم فيها عن شويه تفاصيل، وانا قلت لك ازاي تتكلم مع الاتش ار في الفيديو اللي فات، ممكن تبص عليه. تاني حاجه التكنيكال انترفيو وده مهم جدا. تالت حاجه الهوم تاسك، وبعد كده بتعمل ميتنج مع حد من التيم تناقشوا فيه في التاسك بتاعتك، وبعد كده بيبدا بقى تدخل في المانجيريال والكالتشر فيت، وانا برضو جاوبت على السؤال بتاع الكالتشر فيت في الحلقه اللي فاتت ممكن تشوفوها. التكنيكال انترفيو انا قلت لك من شويه ازاي تتعامل معاه، وازاي لما تتسال تقول انا مش عارف انا هفكر ونشوف ازاي نحلها. مرحله مهمه جدا بقى وهي مرحله الهوم تاسك. الهوم تاسك هنا لما بيجي لك اي تاسك، هو الراجل اللي مديك التاسك دي عارف لو انت جبت مثلا الكود من على اي اي تول وخليت الاي اي تول هو اللي يعملها لك، هو الراجل عارف ان انت هتعمل كده. بس الشطاره فين؟ الشطاره ان انت لما تجي لك التاسك دي، وحتى لو خليت الاي اي تول يحلها، ان انت بقى عارف المشكله فين. ليه؟ لان انت دلوقتي حليت التاسك وبعتها له، والراجل قال لك تمام انا موافق، يلا بينا نخش مع بعض نشوف اللي انت عملته فين. هو الراجل اول حاجه هيعمل ايه؟ هتلاقيه بوظ لك حته من الكود، ضرب لك حته، او ممكن يجي يقول لك اشرح لي الحته دي بتعمل ايه. هو لو بوظ لك حته يقول لك صلحها لي. طيب اشرح لي الحته دي. انت بتشار السكرين قدامه، مفيش بقى اي تول ولا في اي حاجه، اتعامل بقى، هتعمل ايه وقتها؟ فانت لازم في المرحله دي تكون فاهم قوي ان انت لما بتبدا تدخل معاهم في مرحله الهوم تاسك، فاهم الكود اللي انت تبعته، فاهم الشغل اللي انت بتعمله، علشان لما تتسال في الانترفيو اللي بعد كده تعرف تتكلم، وعشان لو هو بوظ لك حاجه تعرف تصلحها، لان هو ده اللي هو عايزه. دي اول نقطه. تاني نقطة، هو برضو بيبص على كذا حاجة ولازم تهتم بيها. أول حاجة، هل الكود اللي أنت كاتبه متقسم صح؟ هل أنت عامل ريدمي فايل كويس قوي؟ لأن الريدمي فايل الستبس اللي أنت بتعملها، وده بيبين هل أنت فعلا بتساعد غيرك لما حد مثلا أنت مشيت من الشركة على سبيل المثال، أو حد غيرك هيكمل التاسك، أنت كاتب كل حاجة بتفصيل ولا لا؟ لأن أنت لو مش كاتب يبقى أنت شخص مش كولابريتيف، مش تشتغل مع التيم، مش عايز حد يعرف الشغل بتاعك بيمشي إزاي، فهنا بتبقى مشكلة، بيقول لك لا. لكن أنت اهتم بالريدمي فايل كويس قوي، فتبين له ان انت فعلا شخص لما بتاخد تاسك تعمل دوكيومنتيشن كويسه، فاللي بعدك حتى لو انت ما كملتهاش يعرف يشتغل عليها. خلاصه المرحله دي، انت هنا مش بتسلم تاسك للجامعه او تاسك للكليه، انت او تاسك يعني حاجه عاديه، لا انت دلوقتي بتبين لهم نفسك، انت بتبيع نفسك، بس بمعنى الصح بتاع انت بتبيع نفسك. فعلى قد ما تقدر بيع نفسك صح، علشان خاطر حتى لما تعدي يبداوا يقيموك ويدوك المرتب اللي انت اللي انت تستاهله. فاهم قصدي؟ انت ممكن تكون شاطر بس ما بتهتمش بالحاجات دي، فمش هو يقول لك لا مش مديك، فاهمني؟ او خد ده اقل. فهي دي النقطه، حاول انت بتبيع نفسك على قد ما تقدر. وزي ما قلنا المرحله اللي بعد كده لما بتعدي الهوم تاسك بتدخل بقى في مرحله البير بروجرامنج. انت بيدخل معاك اتنين يبداوا يبوظوا لك في الكود، وهنا هو بيبدا يراقب رد فعلك في كل حاجه. واول حاجه طبعا بيشوفها موضوع الدوكيومنتيشن زي ما وضحنا، وبعد كده بيبدا يراقب رد فعلك، الشغل معاك هيبقى عامل ازاي. طيب دلوقتي هو الدنيا باظت وانت مش عارف تحل، على سبيل المثال هيبدا يقول لك دلوقتي هو حب ان هو ياد فيتشر جديده، هو كان باعت لك مثلا بيقول لك اعمل لي كود بيعمل 1 2 3، حب بقى يزود حته، هيروح قايل لك هتتصرف ازاي؟ اكتبها بقى. انت المفروض حافظ كودك، عارف الكود بتاعك، انت مش حافظه، انت فاهمه. فانت هتقول له انا والله ممكن افكر في ابروتش 1 ابروتش 2 ازاي امشي، وتبدا تفكر معاه برده بصوت عالي. احنا وضحنا دي برده في الاول بس انا باكد عليها تاني. فهو هنا في مراقبه رد فعلك هو عايز يشوف انت طريقه تفكيرك عامله ازاي، طريقه تواصلك معاهم هتبقى عامله ازاي. طيب لو قال لك فيدباك، هل بتقبل الفيدباك ده ولا لا؟ هل مثلا جيت ناقش معاك وقال لك طب المفروض نحط كذا، طب لا المفروض نحط كذا، انت بتعرف تتناقش، بتعرف تقنعه بوجهه نظرك، وبتستقبل منه المعلومه ازاي؟ كل الحاجات دي هو بيحاول يفهمها منك في الانترفيو ده. فانت على قد ما تقدر تكون في الحته دي اوبن مايند شويه، اي حد اي حاجه يقولها لك حاول تتناقش معاه، فهمه، اسمع منه، وروح وخد ودي معاه في الكلام. لان انا حضرت انترفيو مع حد يعني دي حصلت معايا بجد. انا بقول له اعمل كذا يعملها، طب انت اقول له طب انت شايف دي بتعمل كذا، يقول لك لا. طب يعني خد ودي معايا في الكلام عشان خاطر حتى احس ان انت فعلا بتتقبل الكلام. انت بالشكل ده انت لما تيجي الشركه واجي اقول لك على حاجه انت هتلاقي هتتخانق معايا يعني مش هينفع. فانت المفروض هنا تقول له لا والله انت ممكن صح، بس انت انا شايف ان وجهه نظري احسن عشان كذا، فاقنعه او اقتنع برايه. ده اللي المفروض يحصل. وخلي بالك ده مش ضعف،
يعني ده مش ضعف، ده مش بيبين انك ضعيف، ده بيبين ان انت دماغك شغاله، فاهم، بتتقبل الاخرين. لو انت بقى سينيور او لو انت ميد ليفل، المفروض تتصرف ازاي في الانترفيوز اللي زي كده؟ في السينيور بتدخل بقى في مرحله انك تعمل سيستم ديزاين. هو مش بيختبرك في الحاجات بتاعت الكود، هو بيختبرك بقى هنا في حته الديزاينز نفسها، ازاي تعدل. هما مش هيهمهم الكود والكلام ده، هنا هيهمهم بقى هنا حته ازاي تصمم السيرفيس نفسها، السكيلابيليتي، الكاشنج، الحاجات دي. ده اللي هو بقى بيركز فيه اكتر مع السين. يعني مثلا ده كان حصل معايا، ده سؤال حد جالي قبل كده وانا في انترفيو، والله قال لي بص دلوقتي انا عندي سيستم بيعمل واحد اتنين تلاته، السيستم ده انا عايزه سكيلابل، عايزه ريالابل، عايزه يفضل طول الوقت شغال، ما يحصلوش اي مشاكل. لو حصل فيه اي بص الدنيا حصلت فيها ايه، السيستم ده يكون طول الوقت قايم وشغال وبيست بيرفورمانس وكل حاجه. تتصرف ازاي؟ فالمفروض هنا انت بترسم ديزاين بقى، والله تقول له والله ده انا هنا انا ممكن اعمل بقى ايه، حته انا بدل ما احط الكود على سيرفر واحد، لا انا هحطه على سيرفرين، لا انا هحطه على ثلاثه. فبتبدا تطلع افكار وتقولها له، والله لا طب هنا الكوست مثلا ممكن، ودي برضو نقطه مهمه جدا بالنسبه للناس السينيور، الكوست هنا هيفرق. انا ممكن اعلي قوي في الحته دي، او مثلا انا هعمل 3 4 سيرفرات عشان خاطر اخليه سكيلبل، بس خلي بالك من الكوست من الناحيه الثانيه. فانت بتبين له برضو ان انت فاهم، انت اديته الشغل اللي هو عايزه، بس في نفس الوقت قلت له خلي بالك ده هيكلفك اكتر. ده حته برضو مهمه، وانت بتعمل الديزاين هو هيجي فجاه ويقول لك اعمل لي ديزاين في الانترفيو، هو مش هيقول لك اعمله لي في البيت، لا هو فجاه كده هيقول لك فكر لي. فانت المفروض بقى تكون واقعي، وفي نفس الوقت محضر نفسك كويس، وتفكر في كل الجوانب وانت بتدي له الاجابه علشان تقدر تعدي. وبرضو هنا في الحته دي جزئيه مهمه جدا ناس كتير بتلعب فيها. انت دلوقتي جه في دماغك فكره، ما تحاولش ان انت تتكلم بسرعه، ادي لنفسك افكار وبعد كده اساله. مثلا على سبيل المثال قول له والله طب الداتابيز بتاعت الشغل ده هيكون حجمها قد ايه، تفرق معاك وانت بتعمل الديزاين. والله طيب الترافيك على الموقع هيبقى عامل ازاي، عشان برضه اكون واقعي وانا بعمل. ما هي دي الفكره، انت عايزه سكيلابل وريلابل وكل الحاجات الجميله دي، بس هل فعلا الموضوع مستاهل؟ طيب انا ممكن دلوقتي وانا بحط الديزاين اكبر الموضوع قوي، هو يطلع اصلا موضوع عبيط، نوتيفيكيشن مثلا او حاجه. فانت برضو اساله، خد منه يعني، واسال كتير. دي نقطه مهمه جدا. يعني لو انت سينيور حاول، او داخل على انترفيو سينيور، حاول تتكلم فيها. وانا ان شاء الله هعمل فيديو للسينيورز بس لوحدهم كده بتكلم فيه عن التفاصيل اكتر، بس دي كانت نبذه صغيره. خليني اقول لك على حاجه، يعني انت ممكن تكون شخص ممتاز جدا وسينيور والسينيورتي بتاعتك عاليه وكل حاجه، بس لو انت وقعت من ده، هو يجي يقول لك الشخص ده تكنيكال كويس، انا محتاجه معايا تكنيكال، انا مش هدخله سينيور، انا مش هديله مش يعني انا مثلا هتنزله ميد ليفل، مش هديله، وهيبعت لك الاوفر على ميد ليفل. هو ما بيكسفوش هنا هو عادي يقول لك والله انا من الانترفيو بتاعك انت جيت في الحته دي خيشت، فانا محتاجك معايا لان انت راجل شخص ممتاز وكويس وكل حاجه، بس انا هديك المرتب او هديك الدرجه الليفل بتاع يعني تبقى في الميد ليفل، مش هديك السينيور. ليه؟ لان انت جيت في حته السينيور ما اديتش كويس، بس هو محتاجك فهيبدا يعمل كده. فانت هنا بس انت زي ما قلت لك انت بتبيع نفسك على قد ما تقدر. نقطه مهمه برضو يعني حاول على قد ما تقدر قبل اي انترفيو ادخل اقرا الجوب ديسكريبشن كويس، وشوف هم مركزين في ايه في الجوب ديسكريبشن، وجهزه علشان خاطر هو هيسالك في الحاجات دي. يعني مش هيتطرق اول حاجات بعيده، هو هيسالك من حاجتين، الحاجه اللي انت كاتبها في السي في والحاجه اللي في الجوب ديسكريبشن. واحنا قايلين في الاول انت لما بتيجي تقدم انت بتعدل السي في على الجوب ديسكريبشن، فاقراه كويس واعرف كل حاجه فيه علشان هتتسال فيها. دي نقطه. النقطه الثانيه، وانت داخل الانترفيو راجع شغلك، لانه هيقول لك كلمني على حاجه انت عملتها قبل كده، فتبدا تحضر بقى، انت تكون محضر والله انا عملت بروجكت بيعمل 1 2 3 والاتشيفمنتس بتاعتي كذا، والله وفرت للشركه كذا، والتايم اللي انا عملته للشركه بدل ما كان مثلا الديبلويمنت بتحصل في 10 ساعات بقت في ساعه، فانت تكون مجهز ده كله. انا يعني هوقف نصايح لحد هنا وهاجي للنقطه اللي ناس كتير جدا كانوا مستنيينها، حته اكتر 10 شركات في هولندا بتعمل فيزا سبونسرشيب وري الوكيشن عشان تتابعهم. اول شركه طبعا معروفه للناس كلها هي بوكينج دوت كوم. بوكينج بتعمل الهايرنج، ممكن تجيب ناس من بره عادي، وشغاله في كل حاجه. يعني بوكينج في السوفت وير بتاعها قوي جدا، وممكن تلاقي عندها لو انت مش سوفت وير ممكن تلاقي عندها برضه حاجات تانية. تاني شركه معانا هي اي اس ام ال. اي اس ام ال هي حرفيا اكبر شركه في هولندا، ويمكن من اكبر الشركات في العالم. الحمد لله ربنا كرمني واشتغلت فيها، وحرفيا الشركه دي بتاخد فيها اكسبيرينس كويسه قوي، وبتنزل وظائف كتير انت تقدر تتابعهم. وبيحتاجوا ناس مش بس سوفت وير، بيحتاجوا امبيدد، بيحتاجوا ناس تشتغل مثلا في المصنع في الحاجات دي. فانت تابع معاهم، تابع على الموقع بتاعهم
وهما بيعملوا ري الوكيشن وفيزا سبونسرشيب والحاجات دي كلها. تالت شركه معانا هي توم توم. توم توم يعني هو الاسم بيضحك شويه، بس هي الشركه دي متخصصه اكتر زي جوجل مابس كده في حته الخرائط والكلام ده. ناس كتير بتستخدمها وهي بتسوق في اوروبا، ان المابس بتاعتها بتبقى لذيذه وجميله وكويسه قوي. دي برضو بتعمل ري الوكيشن وبتعمل فيزا سبونسرشيب وكل حاجه من الحاجات اللي انت مستنيها، تقدر تتابعهم برضو. رابع شركه معانا هي بيكنيك. بيكنيك برضو شغاله في اكتر ناحيه الاكل وتوصيل الاكل للبيوت والكلام دوت، وبتحتاج ناس كتير في كل التخصصات، باك اند، يو اي يو اكس، داتا، كل الحاجات دي. فبرضو هي شركه محترمه. خامس شركه معانا مولي. مولي شغاله في حته الفاينانسنج، بس لو في حد مش بيحب موضوع الفاينانسنج والكلام ده ممكن يبعد عنها. شغاله موضوع الفاينانسنج وعندها سوليوشنز كتير في حته الفاينانسنج والكلام دوت. برضو هي شركه كويسه جدا وعامله يعني شغل كويس، وبتعمل ري الوكيشن وفيزا سبونسرشيب وكل الحاجات برضو. سادس شركه معانا العملاق فيليبس. فيليبس من اقوى الشركات برضو اللي موجوده في ايندهوفن. يعني بص، دي لا غبار عليها، لو في فرصه برضو تابعهم وان شاء الله تلاقي عندهم حاجه كويسه جدا. هي شغاله بقى في كل حاجه، يعني في حته الاجهزه الكهربائيه والكلام دوت. كي بي ان. كي بي ان، بس كي بي ان اعتقد في اوقات كتير بتحتاج داتش. هي مينلي كي بي ان بتشتغل زي، تقدر تقول هي انترنت بروفايدر، يعني زي مثلا وي وتي داتا والكلام ده عندنا في مصر. شغاله في حته الانترنت بروفايدر. دي برضو بتعمل ري الوكيشن، بس غالبا بيحتاجوا داتش. مش متاكد من الموضوع دي لان انا كنت قدمت قالوا لي محتاجين داتش، بس في ناس هناك كتير ما بتتكلمش داتش، فممكن على حسب البوزيشن برضه. اللي بعد كده ان اكس بي سيمي كوندكتورز. ان اكس بي من اقوى الشركات في العالم. هو برضو مقرها ناحيه برضو ايندهوفن في حته يعني ناحيه اي اس ام ال وفيليبس. من اقوى الشركات في العالم اللي شغاله في حته السيمي كوندكتورز، وبرضه بتعمل ري الوكيشن فيزا سبونسرشيب، وشركه كويسه جدا جدا يعني. في بعد كده سويسكوم. سويسكوم دي برضه شغاله اكتر ناحيه الكلاود سيرفيسز وبتحتاج يعني بتحتاج مينلي ديف اوبس وكلاود، وممكن ساعات بيحتاجوا سوفت وير. فبرضه تابعهم وان شاء الله تلاقي معاهم حاجه. اخر شركه معانا هي سيجنيفاي. سيجنيفاي تقريبا شغاله في حته بتحتاج ميكانيكال انجينيرز اكتر. شغاله برضه بتحتاج سوفت وير وهارد وير امبيدد، يعني عندها برضه سوليوشنز قويه جدا، وشركه من اقوى الشركات. في مصريين كتير شغالين فيها برضه، ودي في نفس المنطقه بتاعت ايندوفن هناك يعني. فدي تقريبا شركات تقدر تتابعهم وان شاء الله تلاقي عليهم حاجات كتير. طيب انا هكمل معاك دلوقتي بقى في حته انت جالك الاوفر، لان انا قلت انا هقول البروسيس كلها كامله. حته انك جالك الاوفر، بعد ما بيجي لك الاوفر هنا انت بتبدا تتناقش معاهم، الدنيا تمام ومرضي وكل حاجه تمام، مش محتاج نيجوشيشن. والله انت هتبص بقى على السالاريز واتفقت وكله تمام معاك، لما تبدا تجهز الورق بتاعك هتلاقي الشركه هي بتقول لك الورق اللي انت محتاج تجهزه. وان شاء الله ممكن ابقى اعمل فيديو تاني برضو الورق اللي انت محتاج تجهزه وبتختمه منين في مصر، وبتجهزه ازاي، بتروح السفاره ازاي. هبقى اعمل فيديو برضو اوضح فيه كل الحاجات دي. المهم وانت بتتكلم معاهم في حته الاوفر، عايزك تركز على حته الري الوكيشن باكج. شركات كتير بتعمل الحته دي وشركات لا، بس نصيحه اتكلم معاهم فيها. دلوقتي انت كشركه هتعمل لي ايه في حته الري الوكيشن؟ عاده بيوفروا تذاكر الطيران، او بيديك زي بوكيت ماني، فلوس تقدر لحد تيجي تغطي تذاكر الطيران والسكن هنا. في شركات تديك تذاكر الطيران وتديك مثلا اوضه شقه تقعد فيها شهر شهرين لحد ما تظبط امورك، وتلاقي السكن الخاص بيك. فانت بتتكلم معاهم والله ايه الحاجه اللي الشركه تديها لي في حته الري الوكيشن. ودي برضو نقطه مهمه وخلي بالك منها. يعني واجب التنويه هنا في الشركات اللي انا قلتها، مش كل البوزيشنز بينزل عليها ري الوكيشن. هتلاقي برضو بيتكتب في الديسكربشن بتاع الشغل الشركه دي بتعمل ري الوكيشن ولا لا. لو بتعمل ري الوكيشن قدم، ما بتعملش ما تقدمش، عشان برضو ما تضيعش وقتك. حته بقى الفيزا والاقامه احنا هعمل لها فيديو ان شاء الله تاني، هوضح لك فيها الدنيا فيها بتمشي ازاي. بس برضو عشان انا طولت قوي في الفيديو ده وانا ما كنتش حابب، بس يعني هو انا حابب يكون ريفرنس لاي حد حابب ان هو يجي هولندا، او ان شاء الله يفيده في اكتر، حتى لو البلاد تانية. بس ان شاء الله هعمل عن البلاد التانية فيديوهات تانية. اخر حاجه وانت بتقدم، اسال الشركه عن موضوع ال 30% رولينج. ال 30% رولينج ديت بتعفيك من الضرايب بنسبه 30%. الضرايب هنا غاليه قوي، فميزه بيدوها للناس اللي جايه بتشتغل من بره على فيزا اسمها هايلي سكيلد ايميجرانت. دي بيدوهم 30%. فانت اسال الشركه هل انت هتوفري لي ده ولا لا، لان لازم يكون ليهم شروط معينه عشان تاخد ال 30%. لازم تكون معدي رقم معين في السالري، والشركه المفروض بتكون عارفه التفاصيل. فانت المفروض تسالها هتابلاي ليه على 30% ولا لا، لان انت ما ينفعش تقدم عليها لنفسك، لازم الشركه اللي تقدم لك. فبتاكد معاهم برضو وانت في الانترفيو. ال 30% ميزه قويه جدا، يعني ما تنزلش عنها. وفي نقطه، هي بتبقى 5 سنين بس، يعني عشان ما تفتكرش انها طول عمرك، لا هي
بتبقى اول 5 سنين، هي بس بيدوها ان هم بيحاولوا يجيبوا عماله من بره او انجينيرز من بره الكفاءات، فبيدوهم زي تحفيز ان هم يجوا بنعفيك شويه من الضرايب. اخر حاجه هختم بيها دلوقتي، خليك واقعي. يعني انت ربنا كرمك وخلاص جيت، ما تفتكرش ان الدنيا وردي، الدنيا مش تمشي بسهوله زي ما انت عايز. لا، انت هتقابل مشاكل كتير بقى في السكن، في انك تخلص ورقك مثلا، انك لسه بتتاقلم بقى على البيئه الجديده، بتتعامل مع ناس مختلفه تماما عن اللي انت كنت بتتعامل معاهم. انت طول الوقت هتبدا تتكلم بقى انجليزي، والمفروض تتعلم بقى اللغه بتاعتهم عشان تقدر تتعامل مع اهل البلد احسن. فما تحطش في دماغك انك جاي بقى الدنيا ورديه قوي، لا، هو برضو خلي بالك انك في صعوبات كتير هتقابلها، وان شاء الله تقدر تتغلب عليها يعني. اخر حاجه هقفل بيها، يعني انا عارف ان الحلقه كانت طويله، بس يعني زي ما انا وضحت، لا بتكلم فيها عن حاجات كتير قوي. فيعني انا حبيت ان الحلقه دي تكون ريفرنس برضو لاي حد خلاص خد القرار ان هو يدور، وان شاء الله ربنا يكرمه ويلاقيه. اخر حاجه، الخلاصه بتاعه الحلقه، خليك عارف ان اوروبا مش بتدور على حد حافظ، اوروبا بتدور على الشخص اللي بيعرف يفكر، يتفاهم مع الناس اللي قدامه، يتواصل معاهم، ازاي يحل مشاكله. فانت اشتغل على الحاجات اللي احنا قلنا عليها في الفيديو ان شاء الله، وان شاء الله ربنا هيوفقك. وما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، يعني عايز الحلقه توصل لاكبر عدد ممكن من الناس، بحيث ان فعلا نفيد اكبر عدد، لان فعلا الحلقه تستاهل. انا تعبت على في تحضيرها، فيعني ادعموني بعد اذنكم. ولو عجبتك فكره ال10 شركات اللي انا كنت بقولهم، يعني برضو عرفني، وان شاء الله هكمل سلسله من دي. بس كده، اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.